السلام عليكم ورحمة الله. معكم محل إلكترو عبد ليساسفة. مرحبا بالإخوان والأخوات. الإخوان، بالنسبة للمحل إلكترو عبدو، سواء سيدي معروف أو ليساسفة، راه كنديروا la livraison جميع المدن المغربية. بالنسبة للرقم ديال la livraison الإخوان هو كالتالي. بزاف ديال الناس اليوم عيطوا لينا على livraison الاخوان، ولكن اليوم استثناء السيد كان يوم راحه، فما قدرناش اننا نديروا الارساليات اليوم. يوم غد ان شاء الله تعالى، يعني يوم الجمعه، راه غادي يكون الارساليات مفتوحة ان شاء الله تعالى. وبالنسبة لتوقيت العمل يوم الجمعة الاخوان، استثناء راه كنبداو الاخوان حتى 4، يعني الصباح ما كنخدموش. يوم الجمعة الصباح ما كنخدموش، كنبداو نستأنفوا العمل حتى 4 مساء. بالنسبة للرقم ديال الارساليات راه هو كالتالي: 06 28 50 83 10. بالنسبة للرقم ديال المحل ديال الكترو عبدو ليساسفه فهو كالتالي: 08 08 62 48 46، والرقم الثاني اللي هو 06 61 59 38 06. بالنسبة للرقم ديال ياسين المسؤول على محل الكترو عبدو سيدي معروف فهو كالتالي: 06 34 16 91 03. الاخوان، كاينين بعض القطع الاخوان جديده، وكاين تذكير بالصراحه بالعرض اللي درنا البارح في اوبو. صراحة لقى واحد الاقبال كبير الحمد لله، بزاف ديال الناس تواصلوا معنا من جميع ربوع المملكة الاخوان. ال fixe اليوم ما سكتش الحمد لله، بزاف ديال الناس جاو تقداو من عندنا، فمرحبا بالجميع. غادي نحاولوا ما امكن نذكروكم بال produit ات اللي كاينين الاخوان. اول تليفون غادي نبداو به هو هذا الهاتف هذا اكسنت. هذا الاخوان فيه الانترنت وفيه واتساب، فيه فيسبوك، فيه يوتيوب، فيه كل شيء الاخوان. تليفون اخوان ناضي تقريبا جديد هو هذا. الثمن ديالو فيه ثمن زوين، شوفوا هو فتحوه، شوفوا ال batterie ديالو ناضي في 2000 ملي امبير. الثمن ديالو هذا كيبقى ب 200 درهم، ها هو 200 درهم. فيه واتساب، فيه كل شيء الاخوان ما كتشوفوا، وهذا فيه جوجل. الثمن ديالو كيبقى ب 200 درهم، فيه حتى كاميرا سيلفي، حتى كاميرا سيلفي فيه اخوان. كاين هذا الريدمي نوت 11 برو 828، فيه الهيليو جي 96. تليفون فيه 108 في الكاميرا، نقال الاخوان، pièce ناضيه. الثمن ديال الاخوان كما كتشوفوا، الثمن ديالها كتبقى ب 1900 درهم، 1900 درهم. الاشارة الاخوان، هذا التليفون هذا راه مازال disponible في جديد، الثمن ديالو كيدير 3200 درهم، الهيليو جي 96. بالنسبة للعرض اللي درنا البارح في اوبو الحمد لله ولقى اقبال كبير في هاد الهواتف الاخوان هادو. كما كتشوفوا كاين عندنا الاخوان اوبو الفاند، نبداو من اليمين. كاين اوبو الرينو 8 256، 8 جيجا في ال RAM. هذه الاخوان البارح راه مع الضغط وداك الشيء ما شرحناش الفيديو مزيان. اليوم بغينا نعطيكم واحد الشرح مفصل على كل هاتف. هذا الرينو 8 256، 8 جيجا في ال RAM، فيه processeur اللي زوين اللي هو الدايمنسيتي، processeur زوين الدايمنسيتي 1300 اللي كيعادل سناب دراغون 870. تليفون الاخوان اللي كيوصل الثمن ديالو في الاسواق 3000 درهم، 2900 درهم. هو disponible عندنا تقريبا جديد، كاميرا احترافيه، software ما نهضروش عليه ديال اوبو. الثمن ديالو كيبقى ب 2500 درهم، 2500 درهم. كاين عندنا هنا بالنسبة الرينو 8 لايت 5G. هاد الهواتف الاخوان راه كاملة 5G اللي غادي نقدموا لكم، كاملة 5G. الرينو 8 5G 8 128، سناب دراغون 695 5G. الثمن ديالو afficheur بطبيعة الحال فيه AMOLED، الاخوان كلهم فيهم afficheur ات AMOLED. الثمن ديالو هذا كيبقى ب 2100 درهم، 828. هذا صراحة فيه واحد ال design هنا زوين، وفيه واحد الاضواء هنا زرقاء كتشعل فيه، صراحة ممتاز، 2100 درهم. كاينه اوبو الفاند اكس 5 لايت 256، 8 جيجا في ال RAM، الدايمنسيتي 900 الاخوان اللي كيعادل تقريبا شي سناب دراغون 732 فما فوق. فيه 256، 8 جيجا في ال RAM، 64 ميجا بيكسل في الكاميرا. الكاميرا ديال اوبو الاخوان كيف ما كتعرفوا راه داكشي ناضي، الكاميرا داكشي ممتاز، ها هي كاميرا واعرة فيها. الثمن ديال هذه كتبقى ب 2300 درهم، 2300 درهم. والعملاق الاخوان صراحة هذا كان عليه اليوم واحد الطلب رهيب اليوم في المحل، هو هذا الفاند اكس 5 برو 256. اخوان، راه كنا واعدناكم باش اننا نديروا live في مع مساء، يعني مع 4 مساء، ولكن الحمد لله كان الضغط ما قدرناش الاخوان، سمحوا لينا. غدا ان شاء الله الا توفر الوقت غادي نديروا لكم واحد ال live ان شاء الله من المحل باش نتواصلوا مع الزبناء ديالنا. هذه اوبو الفاند اكس 5 برو 256، 8 جي 12 جيجا في ال RAM، سناب دراغون 8 génération 1، تليفون super AMOLED، تليفون كله من الزاج. صراحة الابداع الابداع الابداع. الثمن ديالو الاخوان 4700 درهم. الهاتف هذا كيوصل في الاسواق 5200 درهم، 5000 درهم، ها هو 4700 درهم والنقا ديال الجديد. كاين Oppo ال Find X5، Oppo ال Find X5 256، 8 جيجا في ال RAM، Snapdragon 888. صراحة الفخامة الاخوان، كما بالك التليفون صراحة الفخامه. شوف شوف التليفون كيفاش داير، من الشدة كتعشق التليفون صراحه. 256، 8 جيجا في ال RAM، Snapdragon 888، كاميرا حدث ولا حرج، يعني كاميرا داكشي professionnel. الثمن ديالو كيبقى ب 3500 درهم. وال Reno 8 Pro العملاق ديال شركة Oppo، 256، 8 جيجا في ال RAM، Dimensity 8100 اللي كيعادل Snapdragon ال huitième génération. اخوان، هاد التليفونات راه تقريبا même processeur فيهم، هذا فيه Dimensity 8100 وهذا فيه ال huitième génération، تقريبا راه نفس ال processeur فيهم الاخوان. الثمن ديالو هذا كيبقى ب 3600 درهم. الثمن ديالو كيوصل في السوق 4000 درهم، 4100 درهم، او فقط 3600 درهم. بالنسبة للارسال الاخوان، راه كنديروا الدفع المسبق، يعني تخلص التليفون عادي يوصلك. الحمد لله كاينه ثقة ما بين محل الكترو عبدو وما بين الزبناء ديالو. الا ما تقتيش انك تفيرسي لينا ال montant فمرحبا بك، جي للمحل، قلب ال produit على خاطرك، خذو، خلصوا بكل امان. هادشي اللي كاين الاخوان، حيت كنتلقاو بزاف ديال التساؤلات، بزاف ديال الناس واش نفيرسي ال montant هو الاول باش نعرف produit غيوصل. اي colis غتمشي، محل الكترو عبدو كيتحمل المسؤولية الكاملة ديالها. كاين عندنا هنا ال Redmi Note 11 جديدة الاخوان، بالبوشيطه ديالو transparent، 428، جديدة الاخوان، jamais utilisé. الثمن ديالو كيبقى ب 1700 درهم، 1700 درهم. كاين عندنا ال Honor Magic 5 Lite، هذه الاخوان مستعمل استعمال خفيف جدا. هذا الاخوان شحال كيتباع الاخوان؟ هذا كنبيعوه ب 2800 درهم بالكابل، كيخرج مطرق، هو كيخرج معاه الكابل. هذا اخوان معاه كابل ومعاه chargeur 40 واط الاخوان، هو هذا chargeur 40 واط original، ومعاه الكابل ومعاه البوشيطه ديالو الاخوان. البوشيطه ما كتكونش معاه ملي كيكون جديد، هذه بوشيطه معاه. 200 128، 6 جيجا في ال RAM. الاشارة الاخوان، هذا الهاتف الحاصل احسن هاتف la charge حاليا في العالم في la charge هو هذا. ال chargeur ديالو كيطلع Turbo Max الاخوان، يعني ال Max ديال الهواوي. الثمن ديالو 128، 6 جيجا في ال RAM، Snapdragon 695، الثمن ديالو كيبقى 2600 درهم، 2600 درهم الاخوان. ال chargeur بوحدو 40 واط راه كيدير 150 درهم. كاين هذا ال Honor 70، 256، 8 جيجا في ال RAM، بالبوشيطه ديالو الاخوان في ال noir، هو هذا 256. هذا الاخوان في الجديد الثمن ديالو كنا كنبيعوه ب 4200 درهم. هذا مع chargeur 66 واط original، 66 واط. وهذا التليفون ديالنا هو هذا ال Honor 70، 256، 8 جيجا في ال RAM. الثمن ديالو الاخوان كيبقى 3300 درهم الاخوان. ها هو ال Honor 70، 3300 درهم، 256، 8 جيجا في ال RAM. هادشي اللي كاين الاخوان. كان معكم محل الكترو عبدو، الى الملتقى ان شاء الله.